السلام عليكم شباب. ان شاء الله في هاد لا فيديو غنديرو ان شاء الله ريفيزيون جينيرال كونسيرنون لي زانفورماسيون اللي كنا تعرفنا عليها في لي نومبر كومبلكس. اذا ملي كنهضروا على لي نومبر كومبلكس تو سامبلومون كنهضروا على دي نومبر سيكري سو لا فورم زد ايكال ا بلس بي. قلنا اي نومبر سيكري سو لا فورم ا بلس بي فتو سامبلومون عباره عن نومبر كيف عامل complexe, ياك appartient l'ensemble C. مزيان. إذا هاد لي نومبر هادي اللي هي سيكري سو لا فورم A بلس بي إي ياك اللي هي نورمالمون appartient l'ensemble C ياك هاد l'ensemble C اللي تتكون لنا من دو بارتي. كاين عندنا بارتي ريال و بارتي اش ايماجينير ياك. هنا عندنا A appartient l'ensemble H R و BI appartient l'ensemble H I R. متفقين ياك اللي هي دي نومبر كيف عاملين اي ايماجينير. هنا عندنا دي نومبر ايماجينير وهنا عندنا دي نومبر كيف عاملين ريال. تو سامبلومون هاد لي نومبر هادو اول حاجه كنعرفوا نحدوا ليهم الموديل اللي عقلتو ياك. اذا برومييرمون ملي كيكون عندنا مثلا زد ايكال ا بلس بي اي فتو سامبلومون الا بغينا نحدوا اش الموديل ديال اش ديال هاد زد راه هو اش هو الغاسين ديال اش ديال ا او كاري بلس اش بي او كاري. وكيف ما قلنا الا عقلتو بان هذا الموديل عباره عن اش عن ديستونس. يعني الا طلب مني مثلا نحدد مثلا لا ديستونس ا بي فتو سامبلومون هي اش هي الموديل ديال اش ديال زد بي موان اش زد ا. بوركوا باسكو هذا الموديل ديال زد راه هو في الاصل راه هو الموديل ديال اش ديال زد موان زد او اللي هي نورمالمون زيرو ياك. هذه عباره عن اش عن ديستونس ما بين اش ما بين لوريجين ديالنا او وهذيك البوان ديالنا اللي لا فيكس ديالها هو هاد زد. باغ اكزومبل الا كانت عندنا زد ا ايكال 1 بلس اي ياك. الا بغيت مثلا انا نمثل هاد ا ياك اللي الافيكس ديالها زد ا اللي هو 1 بلس اي فاوتوماتيكمون 1 عباره عن اش عن نومبر كيف عامل ريال و اي عباره عن اش عن نومبر كيف عامل اي ايماجينير. دونك كناخذ روبير ديالي بحال هكا على هاد الشكل ياك. روبير على هاد الشكل هذا عندنا هاد لاكس هذا اكس دي نومبر ريال وهاد لاكس هذا اكس دي نومبر كيف عامل ايماجينير. كيتكونوا من جوج ايماجينير بوزيتيف ستريكتومون و ايماجينير نيجاتيف ستريكتومون. هنا عندنا ريال ستريكتومون بوزيتيف وهنا عندنا ريال ستريكتومون نيجاتيف الا عقلتو. اذا كناخذ لوريجين ديالي هو او. هنا عندنا اش اي وهنا عندنا باغ اكزومبل جي ياك. هنا عندنا 2 3 اكسيتيرا موان 1 موان 2 1 2 موان 1 موان 2 ياك. كناخذ في لابسيس 1 الاوفسول واحد وكناخذ في لي زوردوني 1 كذلك ياك. وكنديرو البروجيكسيون ياك ايميدياتمون كنحصل على بوين ياك. هاد البوين كنسميها انا اش ا اللي الافيكس ديالها شنو هي زد ا. دونك الموديل ديال هاد زد ا فإيميدياتمون هو لا ديستونس اونتر اش اونتر او اي ا. الموديل ديال اش ديال هاد زد ا هو لا ديستونس اونتر اش اونتر لي بوين او اي ا. متفقين ياك مزيان. اذا قلنا بالنسبه للموديل عباره عن ديستونس. وكيفاش كنحددوا هذا الموديل هو الغاسين ديال او كاري ما بينهم بلس ياك. او كاري لمن الاحداثيات اللي هما في الاصل كانوا احداثيات ياك. اذا شنو هي الغايه من هذا الموديل؟ تو سامبلومون الا لقينا الموديل كنمشيو كنعملوا به ياك باش كنحصلوا على اش على فورم تريغونومتري ياك. او بيان كنحصلوا على اش على الارغيمون ياك العمده اللي عقلتو. اذا هنا ملي كنلقاو الموديل ديالنا فتو سامبلومون كناخذوا هاد زد ايكال اش الموديل دو زد فاكتور لاش ا سور الموديل دو زد بلس بي سور اش الموديل دو زد ياك فوا اي. immédiatement a sur le modèle de z égale à h le cosinus de θ et b sur le modèle de z égale à h sinus ديال h ديال θ. اذا هنا ملي كنلقاو الكوسينوس وكنلقاو السينوس فإيميدياتمون كنلقاو لونغل ديالنا θ ياك موديلو اش دو بي. وهنا ملي كنبغيو نلقاو لونغل ديالنا سواء كنخدمو بالكالكول اولا كنخدمو بواحد المرابع الى عقلتو عليهم ياك. انا نذكركم قلنا هنا ديجا حنا عارفين بان الكوسينوس ديال θ الا كان كيساوي لنا 1 سور 2 فايميدياتمون θ غتكون هي كناخذوا 1 بلس 2 اللي هي 3 غتكون عندنا اش بي سور 3. والا كانت عندنا الكوسينوس
ديال تيتا ايكال راسين 3 سور 2 كناخدو 3 فوا 2 اللي هي 6 الا غتكون عندنا بي سور 6 مي الا كانت عندنا الكوسينوس دو تيتا ايكال راسين 2 سور 2 implique que θ égale à h pi sur 4. إذا هنا إلا كانت عندنا 1 sur 2 الكوسينوس ديما كناخدو الكوسينوس 1 sur 2 تعطينا بي sur 3 وإلا كانت عندنا راسين 3 sur 2 تعطينا بي sur 6 مي إلا كانت عندنا راسين 2 sur 2 تعطينا h بي sur 4. مزيان مزيان. إذا أبار هادو كنزيدو واحد المرابع إلا عقلتو عليهم ياك. هنا إلا كان عندنا الكوسينوس بوزيتيف وإلا كان السينوس بوزيتيف فإيميدياتمون غتكون عندنا لونغل ديالنا بلس تيتا. وإلا كان الكوسينوس نيجاتيف والسينوس بوزيتيف غتكون عندنا بي موان تيتا. وإلا كانوا بجوج بيهم نيجاتيف يعني الكوسينوس نيجاتيف والسينوس نيجاتيف غتكون اش بي بلس تيتا. وإلا كان الكوس بوزيتيف والسينوس نيجاتيف غتكون اش موان تيتا. متفقين ياك؟ خدمنا على علاقات ديالنا كونسيرنون الموديل وكونسيرنون اش لارغيمون. بالنسبه للعلاقات اللي عرفنا في الموديل قلنا الموديل دو زد 1 فوا زد 2 هو الموديل دو زد 1 fois le module de Z2, le module de Z1 sur Z2 ou le module de Z1 sur le module de Z2 ou le module de Z1 de Z1 à la puissance n ou le module de Z1 le tout à la puissance n. ياك متفقين ياك؟ مشينا كذلك تعرفنا على اساسيات ديالنا كونسيرنو اش الارغيمون العمده ياك. قلنا الارغيمون ديال اش ديال Z1 fois Z2 égale à H l'argument de Z1 plus l'argument de Z2 نفس العلاقات ديال الان ديال A في B هي الان ديال A plus الان ديال B ياك. والارغيمون de Z1 sur Z2 هو l'argument de Z1 moins l'argument de Z2 ou l'argument finalement l'argument de Z à la puissance n هي n l'argument ديال اش ديال زد. هنا ديما كنزيدو شريطه وكنديرو اش موديلو دو بي. مزيان. هادو بالنسبه للاساسيات ياك. هذا كنا تعرفنا كذلك اذا عقلتو بالنسبه للانتربريتاسيون جيومتريك كيفاش كنبينو ان تريونغل ريكتونغل ياك في واحد البوان وكيفاش كنبينو انه ايزوسيال كيفاش كنبينو انه ايكويلاتيرال ياك. كيفاش كنبينو ان الكوادرالاتير ديالنا باراليلوغرام ولا كاري ولا ريكتونغل ياك. هادشي كنا تعرفنا عليه ياك. ملي كنهضروا على تريونغل عقلوا ملي كنهضروا على تريونغل الا عطاني الفورم تريغونومتري كانت عندنا 1 تيتا صافي دير الموديل 1 ياك والارغيومون تيتا فايميدياتمون هاد التريونغل هذا غيكون اش ايزوسيال يعني غيكون اش متساوي الساقين ايزوسيال ياك. فهاديك البوان اللي تتعاود زد بي موان زد ا سور زد سي موان زد ا هذيك البوان اللي تتعاود. متفقين ياك؟ مزيان. اما اللي عطاتنا الفورم تريغونومتري عطاتنا 1 بي سور 3 اوتوماتيكمون اون ديدوير كو هذاك التريونغل ديالنا ا بي سي كيف عامل ايكويلاتيرال يعني متساوي اش الاضلاع ا بي على ا سي على اش بي سي حي. اما اللي عطاتنا 1 بي سور 2 فاوتوماتيكمون غيكون عندنا تريونغل ديالنا ريكتونغل ياك وايزوسيال يعني قائم الزاويه متساوي الساقين. اما اللي عطاتنا ار وعطاتنا تيتا فغيكون تريونغل عشوائي وصافي. فاهمين؟ ملي كنهضروا على الالينيمون ديال لي بوين الا بغينا نبينو 3 بوين سون الينيي فاوتوماتيكمون خاصنا نبينو ان زد بي موان زد ا سور زد سي موان زد ا ايكال اش نومبر ريال غتعطينا واحد العدد حقيقي. الا عطاتنا نومبر ريال فاوتوماتيكمون اون ديدوير كو اش كو هاد لي بوين مالهم سون اليني. متفقين ياك؟ عادي. هضرنا كذلك على الترانسلاسيون وعلى اوموتيتي وهضرنا على اش على الروتاسيون ياك. كونسيرلون ترانسلاسيون قلنا عندنا الا كانت عندنا بي هي ليماج ديال ا او بيان ان بريم ليماج ديال ام فاوتوماتيكمون عندنا واحد الفورميل ياك اللي هي زد بريم موان زد ايكال اش الافيكس ديال جي ال او. وقف الفيديو وعاود رجع. زد بريم موان زد ايكال اش الافيكس ديال او. هنا في حالة إلا كنا خدامين على ترانسلاسيون مي إلا كنا خدامين على اوموتيتي كناخدو زد بريم موان زد اوميغا ياك. سونتر ديالنا ايكال اش كا فاكتور زد موان زد اوميغا. وقف الفيديو دكا. زد بريم موان زد اوميغا ايكال كا فاكتور زد موان زد اوميغا.
اما اللي كنهضروا على روتاسيون زد بريم موان زد اوميغا ايكال اش ليكسبونونسيال ديال اي تيتا فاكتور زد موان زد اوميغا. متفقين ياك؟ اذا بعد ما درنا واحد الاطلاله على الدرس خليونا ان شاء الله نخدموا ليكزارسيس اللي عندنا في 2017. متفقين ياك؟ ندخلوا للتمرين ان شاء الله. Concernant l'exercice numéro 3, on considère les nombres complexes a et b tels que a égale à racine 3 plus i et b égale à racine 3 moins 20 plus racine 3 plus 1 facteur lâche les i. Question numéro 1a, vérifier que b égale à h 1 plus i facteur lâche le a. إذا tout simplement بالنسبة لهاد الكيسيون هذا غناخدو 1 plus i facteur lâche le a égal. إذا 1 plus i ها هي 1 plus i facteur lâche le a. شحال عندنا a هي racine 3 plus h i égal. هنا عندنا simplification. شحال غتولي عندنا 1 fois racine 3 اللي هي racine 3 1 fois i اللي هي plus i i fois racine 3 اللي هي plus racine 3i و i fois i اللي هي i au carré اللي هي moins 1 ها هي moins 1 égal. إذا غناخدو racine 3 مع moins 1 ها هي تعطينا racine 3 moins 1 plus هنا on peut factoriser par i. إذا اش غتولي عندنا إلا عملنا ب i غتولي عندنا racine 3 plus 1 facteur lâche ل i. إذا هنا كنكونو وصلنا لين وصلنا ل b. Donc on déduire que h que 1 plus i facteur lâche le a égale à hb. Et nous avons une question b. Et concernant b من 1, on déduire que module de b égale à h 2 racine 2 et que l'argument de b égale à 5 pi sur 12. Module h 2 pi. Et nous avons le module ou h l'argument. Et tout simplement, بالنسبة لهاد الكيسيون هذا question b عندنا الموديل دو بي ايكال. دابا هنا بحكم انه هما عطاوني سامبليفيكاسيون اذا شيء طبيعي انني غنخدم بها ياك. اذا اش غتولي عندنا هنا غتولي عندنا الموديل ديال بي ايكال العوض انني نخدم بهاد بي هادي غنمشي نخدم بالسامبليفيكاسيون غتولي هي الموديل ديال اش ديال 1 بلس اي فاكتور لاش ل ا. وشحال قلنا الموديل ديال زد 1 فوا زد 2 هو الموديل ديال زد 1 فوا الموديل ديال اش ديال زد 2. إذا غتولي عندنا اش غتولي عندنا هي الموديل ديال 1 بلس اي فوا الموديل ديال اش ديال ا ايكال. شحال الموديل ديال 1 بلس اي هي الغاسين ديال 1 اون كاري بلس 1 اون كاري ياك حيت هي اللي مضروب في ياك 1 اون كاري ياك فوا الموديل ديال ا. وشحال الموديل ديال ا هو الغاسين ديال اش ديال غاسين 3 او كاري بلس 1 اون كاري égal 1 au carré ça fait 1 au carré ça fait 1 plus 1 lié 2 donc شحال غتعطينا هنا racine 2 هاي racine 2. On a racine 3 au carré 3 1 au carré 1 plus 3 lié 4 racine de 4 lié 2 donc شحال غتعطينا 2 racine 2 هاي 2 racine 2 هي اللي بغا. متفقين ياك؟ اذا دابا غنمشيو نحدو l'argument ديالنا. اذا concernant l'argument l'argument de b égale il y a l'argument ديال اش b normalement هي اش هي 1 plus i fois a هي 1 plus i fois a. وشحال قلنا l'argument ديال a في b هي l'argument ديال a plus l'argument ديال b. اذا شحال غتعطينا هنا غتولي هي اش هي l'argument ديال اش ديال 1 plus i plus l'argument ديال اش ديال a. متفقين ايكال. نخليوها وغنقول لك كار غنمشيو دابا ل 1 بلس اي. ملي تكون عندنا 1 بلس اي وكنبغيو نحدو لها لارغيمون ديالها اول حاجه كنحدو الموديل. شحال الموديل ديال 1 بلس اي هو غاسين 2 ها هي اللي حسبناه ياك. اذا لقينا الموديل هو غاسين 2 ف تو سامبلومون غتولي عندنا 1 بلس اي ايكال هي غاسين 2 فاكتور لاش ل 1 سور غاسين 2 بلس 1 سور غاسين 2 اي ياك اللي هي ها هي 1 بلس اي ايكال. هنا سامبليفيكاسيون غتولي عندنا هي غاسين 2 فاكتور لاش الغاسين 2 سور 2 بلس راسين 2 سور 2 اش اي. العدد الاولاني عباره عن كوس والثاني عباره عن اش عن سينوس. اذا هنا ايميدياتمون غتولي عندنا راسين 2 فاكتور لاش الكوسينوس ديال بي سور 4 بلس اي سينوس ديال جي بي سور 4
صافي. اذا فينالمون غتولي عندنا لارغيومون ديال اش ديال 1 بلس اي هو اش هو بي سور 4 موديلو اش دو بي. اذا انا لقيت الارغيومون ديال 1 بلس اي. دابا غنمشي نحدد الارغيومون ديال اش ديال ا. النقطه الثانيه غنقول لي عندنا ا اللي هي نورمالمون اش غاسين 3 بلس اي. شحال الموديل ديالها؟ الموديل ديالها هو الغاسين ديال 3 غاسين 3 او كاري بلس 1 او كاري اللي هي غاسين 4 اللي هي 2. ها هي 2 ياك. اذا هنا غتولي عندنا ا ايكال 2 فاكتور غاسين 3 سور 2 بلس 1 سور 2 اي. العدد الاولاني اش كوس والعدد الثاني اش سينوس. اذا هنا شحال غتولي عندنا؟ تولي عندنا هي 2 فاكتور لاش الكوسينوس. شنو هو الكوسينوس ديال اش اللي غيعطينا غاسين 2 غاسين 3 سور 2 immédiatement اش هو بي سور 6. اذا هنا تبقى لي الكوسينوس ديال اش ديال بي سور 6 بلس اش اي سينوس ديال اش ديال بي سور 6. اذا فينالمون غتولي عندنا لارغيومون ديال اش ديال ا ايكال اش بي سور 6 موديلو اش دو بي. اذا غنرجعوا لنا لارغيومون ديال 1 بلس اي لقيناها هي اش هي بي سور 4. ها هي بي سور 4 بلس والارغيومون ديال ا شحال هي بي سور 6 ايكال. بعد ما غنوحدوا المقام ب 12 هنا غنضربوا فيهاش في 3 وهنا نضربوا فيهاش في 2 و 2 بلس 3 اللي هي 5. اذا غتعطينا اش 5 بي سور 12 موديلو اش 2 بي. اذا فينالمون كنلقاو الموديل هو اش هو 2 غاسين 2 والارغيومون شحال هو 5 بي سور 12. غنمشيو دابا للسؤال الموالي. Concernant question C, déduire de ce qui précède que cosinus de 5pi sur 12 égale à racine 6 moins racine 2 sur 4. إذا بغينا نستنتجو بأن الكوسينوس ديال 5pi sur 12 إيكال هذاك إذا بكل بساطة عندنا هنا غنقول لي اون اش بي إيكال اش دابخي كيسيون بي. شحال لقينا الفورم تريغونومتري ديال بي؟ الا كان عندنا الموديل ديالنا هو 2 راسين 2 وكان عندنا لارغيومون هو 5 بي سور 12 فايميدياتمون بي غتكون عندها واحد الكتابه على هذا الشكل اللي هي 2 راسين 2 فاكتور لاش الكوسينوس دو 5 بي سور 12 بلس اش اي سينوس ديال اش ديال 5 بي سور 12 سي بون. اذا cela signifie que h que b égale. إذا غندير ديفلوبمون غنشر. يلا نشر لنا ب 2 راسين 2 اش تولي 2 راسين 2 فوا الكوسينوس ديال اش ديال 5 بي سور 12 بلس 2 راسين 2 فوا السينوس ديال اش ديال 5 بي سور 12 فوا اي. ديجا اللي كانت عندي ياك. إذا اش كنستنتجو هنا؟ شنو هي هادي؟ عبارة اش عن بارتي اش ريال. دونك اون ديدوير كو اش كو 2 راسين 2 فوا الكوسينوس ديال اش ديال 5 بي سور 12 égale à h égale à racine 3 moins 1 ياك. et que هاد البارتي اللي هي نورمالمون h بارتي h imaginaire égale à h racine 3 plus 1 ها هي 2 racine 2 sinus هاد المرة ديال جي 5 بي سور 12 égale à h racine 3 plus 1. دونك إلا حولنا هاد 2 racine 2 للطرف اش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا الكوسينوس ديال 5 بي sur 12 égale à racine 3 moins 1 sur 2 racine 2 ياك. et sinus ديال 5 pi sur 12 égale à h racine 3 plus 1 sur h 2 racine 2. دابا هنا درنا واحد السامبليفيكاسيون ضربت في racine 2 في النيميراتور والدينوميناتور فايميدياتمون اش غتولي عندنا؟ ها انت racine 2 ضربتها في racine 3 غتولي racine 6 moins 1 fois racine 2 اللي هي racine 2 sur racine 2 fois racine 2 اللي هي 2 fois 2 4. إذا حنا لقينا الكوسينوس ياك هما أصلا بغاو غير الكوسينوس حنا استنتجنا كاع حتى السينوس كاع مكاينش مشكل والسينوس غيكون هو racine 6 هاد المرة بلس racine 2 sur 4 متفقين ياك. دابا غنمشيو لكاسيون نيميرو 2. Concernant question numéro 2, le plan complexe est rapporté à un repère orthonomique direct. O, U, V, on considère les points A et B d'affixes respectives A et B. Et le point C d'affixe C, tel que C, C, l'affixe ديالها شحال هو moins 1 plus I racine 3. مزيان. دابا عطاونا A
لافيكس ديالها ا وعطاونا بي لافيكس ديالها بي. اما سي لافيكس ديالها هو هذا هو موان 1 بلس اي راسين 3 سي بون. Concernant question A, il vérifie que C égale à H I fois A. Et on déduit que la distance OA égale à H, la distance OC. Et que l'angle entre OA et OC égale à H pi sur 2, modulo de pi. إذا غنبينو بعدا كاين C égale à H I fois A. Donc غنقول ليه concernant هاد اشنو question A. On a I A égale يلا I fois A. هاي هي I فاكتور A باش نعوضوها براسين 3 بلس I ياك سامبليفيكاسيون. يلا ديفلوبمون I fois راسين 3 اللي هي H راسين 3 I fois I اللي هي بلس H I au carré اللي هي نورمالمون H moins 1. إذا فينالمون غتولي عندنا H moins 1 بلس H راسين 3 I اللي هي ايفيدامون هي H هي C. صافي. إذا استنتجنا بأن H بأن I A إيكال H C. هاهي إيكال C. مزيان. قالك et on déduit que la distance OA égale à H la distance OC et que l'angle entre H OA et OC égale à H pi sur 2. إذا بكل بساطة غنقول ليه puisque on a H on a IA égale à HC. Cela signifie que H le module de IA égale à H le module ديال HC implique que شنو هو الموديل ديال I fois A هو الموديل ديال I fois الموديل ديال A égale à H الموديل ديال HC implique que شحال عندنا الموديل ديال I 1. وشنو هو نورمالمون الموديل ديال A هو الموديل ديال زد A موان زد أو اللي هي لا ديستونس H أو أو A. ها هي. وشنو هو الموديل ديال سي هو الموديل ديال زد سي موان زد أو اللي هي نورمالمون لا ديستونس أو سي. إذا بينا داكشي اللي بغاو صافي. اي كو بغينا نبينو دابا لونغل ياك. إذا تو سامبلومون اون سي كو اش اون سي كو لونغل ديالنا اش او عطاونا اش او ا ها هي او ا او ا او سي ايكال. الا بغينا نترجمو هاد لونغل هادي شنو هي هاد لونغل باش بكتابه عقديه ياك بغينا نترجموها راه هاد لونغل عباره عن اش عن ارغيمون ديال اش ديال ها انت لاحظ معايا هنا عندنا او سي اللي عندنا على اليمين ديما او سي الا كانت عند اليمين غناخذوها الفوق و او ا اللي عندنا في اليسار كناخذوها لتحت. اذا هنا عندنا او سي على اليمين غناخذوها الفوق. ها هي غتكون هنا اش هي زد سي موان زد او سور هاد او اللي عندنا على اليسار غناخذوها لتحت. ها هي زد ا موان اش زد او. مزيان ايكال نورمالمون زد او زيرو ها هي مشات هنا زد او زيرو مشات. اذا تبقى لنا زد سي سور زد ا اللي هي نورمالمون سي سور ا. اذا هنا تبقى لنا اش لارغيمون ديال اش ديال سي على ا. وشحال هنا شنو العلاقه اللي تتربط ما بين سي و ا؟ ها هي اي ا ايكال اش سي دونك امبليك كو اش كو سي سور ا ايكال اش اي. دونك هنا غتولي عندنا فينالمون هي اش هي الارغيمون ديال اش ديال اي اللي هي نورمالمون اش بي سور 2 موديلو اش 2 بي. متفقين ياك؟ مزيان. إذا دابا غنمشيو لكيسيون موالي. Concernant question B, montrez que le point B est l'image du point A par la translation du vecteur OC. إذا بغينا نبينو أن B هي اش هي ليماج ديال A باش ترانسلاسيون. شنو هي الفورميل ديالنا ديال ترانسلاسيون؟ هي هذه الفورميل. غنقول لي اون Z prime H moins Z égale à H l'affixe ديال H ديال U en général. هذه هي الفورميل ديالنا اون جينيرال ديال ترانسلاسيون. مزيان. إذا دابا هنا بكل بساطة اش بغينا نبينو حنا بغينا نبينو أن بي هي ليماج ديال ديال أ ياك بي ليماج ديال أ. إذا هذه غتكون هي بي وهذه هي أ. دونك امبليك كو هنا غنخليو هذه زد بريم عادية ايكال غنحولو زد للطرف ها هي زد ياك بلوس الافيكس ديال U. شنو نورمالمون المتجه ديال الازاحة هي او سي عطاوها لنا في المعطيات. اذا غتكون بلوس اش لافيكس ديال اش ديال او سي ياك امبليك كو زد بريم ايكال. اذا هنا بغينا نبينو ان بي صورة ا بي ليماج ديال ا. اذا انا غنعوض ا باش نلقى اش بي او نعوضو بي باش نلقاو ا. انت اختار اللي بغيتي. انا غنعوض ا باش نلقى بي. اذا هنا غتكون اش زائد ا
بلس لافيكس ديال او سي اللي هي اش زد سي موان زد او ايكال دونك زد بريم ايكال ها هي زد بريم ايكال زد ا شنو هي زد ا هي راسين 3 بلس اي بلس زد سي شنو هي زد سي هي موان 1 بلس راسين 3 اي موان زد او اللي هي 0 عادي ايكال دونك زد بريم ايكال راسين 3 بلس اي ياك موان 1 بلس راسين 3 اي ايكال دونك هنا غناخدو اللي عندهم اي بوحدهم وناخدو الاعداد بوحدهم ياك الاعداد الحقيقيه بوحدها ها هي عندها راسين 3 مع موان 1 ها هي عطينا راسين 3 موان 1 وعندنا هنا اش اون بو فاكتوريزي باغ اي غتولي بلس اي فاكتور لاش الراسين 3 بلس اش 1 وهاد التعبير هذا شنو هو؟ هو التعبير ديال بي ها هو بي دونك اون ديدوير كو اش كو بي هي اش هي ليماج ديال من ديال ا متفقين ياك غنمشيو دابا الكيسيون سي كونسيرنون كيسيون سي اش قال لك اسيدي اون ديدوير كو لو كوادرالاتير او ا بي سي ايت ان كاري اذا دابا بغينا نبينو الرباعي او ا بي سي مالو كاري دابا ها تلاحظ معايا يلا بينا ان بي هي ليماج ديال ا هذا كيسيون سي يلا بينا ان بي مالها ليماج ديال ا بي ليماج ديال ا باش بترانسلاسيون شنو المتجه ديالها هي اش هي او سي يعني الا كانت عندنا هذه هي او هاي ها او ها سي فاذا كانت عندنا باغ اكزومبل هذه هي ا فاوتوماتيكمون غتكون هذه هي اش هي بي حيت بي هي ليماج ديال ا باش بترانسلاسيون او سي مزيان اذا بصفه عامه كي غيكون عندنا هذا الكوادرالاتير باراليلوغرام بصفه عامه باراليلوغرام غيكون متوازي الاضلاع متفقين ياك مزيان اذا الا بغى يكون عندنا هذا الباراليلوغرام بغى يكون عندنا كاري ف تو سامبلومون غتكون عندنا لا ديستونس او سي ايكال لا ديستونس او ا النقطه الاولى ياك النقطه الثانيه خاص تكون عندنا هنا اش اونغل دوات خاص تكون عندنا هنا زاويه قائمه بي سور دو اذا عندنا جوج الشروط متفقين ياك مزيان اذا اش غنقول ليه puisque on a h t de a égale à h égale à b باش translation on sait donc cela signifie que h que o a b c est un h parallélogramme اذا هذه غنسميها h 1 متفقين ياك اي on sait que h que شنو العلاقه اللي تربط لنا h c مع a هي هذه هاي on sait que h que c égale à h i fois a implique que h que c sur a égale à h i ياك دونك بكل بساطه غنمشيو ندخلوا اش الموديل غتولي عندنا الموديل ديال اش ديال سي على ا تتساوي الموديل ديال اش ديال اي اللي هي نورمالمون اش 1 cela signifie que h que la distance OA égale à h la distance OC وهذه راه ديجا بيناها اذا دابا هنا سوا انت غتكتب بحال هكا اولا غتقول لي دابخي اش من كيسيون دابخي اش من كيسيون ا كيسيون ا شنو بينا ان لا ديستونس OA égale à h la distance OC ها هي OA égale à h la distance OC يعني الكوادرالاتير كيف عامل لوزونج يعني اش معين متفقين ياك مزيان اي d'autre part l'argument ديال سي sur A هو l'argument ديال اي اللي هو نورمالمون بي سور 2 موديل اش 2 بي هنا تعطينا بان لونغل ديالنا او ا اش او سي ايكال اش بي سور 2 موديل اش 2 بي اذا يعني عندنا هاد لونغل هذه كيف عامله اونغل اش دغوات اذا الا كانت عندنا لونغل ديالنا دغوات فاوتوماتيكمون كي غيكون عندنا الرباعي ديالنا كوادرالاتير غيكون اش تري ريكتونغل ياك غيكون مستطيل علاش حيت الزوايا بربعه غيكونوا قائمين ياك ما الا زدنا جوج الاضلاع متحايدين متقايسين فاوتوماتيكمون دابري اش 1 2 et 3 on déduire que h que quadrilatère o a b c ou bien o c b a كيف عامل كاري متفقين ياك مزيان اذا في هذه الحصه هذه درنا مراجعه على الاساسيات ياك وخدمنا
هاد التمرين هذا من 2017 ياك. الحصه ما يجي ان شاء الله غنحاول ما امكن ندير ان شاء الله واحد ريفيزيون جينيرال كونسيرنون لي فونكسيون لوغاريتميتيك ياك. وغنخدموا ان شاء الله واحد ليكزام ياك، ومن بعد ان شاء الله نمشيو ليكسبونونسيال وحنا غادي ان شاء الله.